السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ يعني نتمنى انكم تكونوا قابلين مزيان. اهلا بكم في القناه ديالكم اللي هي طريقه لعب الكوت سبور وتوقع المباريات اللي كتعطيكم التوقعات ديال المباريات كل يوم. المهم الاخوان، كما شفتوا الماتشات اللي حلت لكم البارح في القناه ديال اليوتيوب راه دخلوا. كما شفتوا هادو هما الماتشات اللي حلت لكم. جو ماتش اللي حلت لكم البارح راه دخلوا. حلت لكم اول ماتش ديال جيفونتيز، فوز ديال جيفونتيز راه ربحت ب2-0. وحلت لكم ليغانيس صحاب لاميز كبيره دوبل شانس تربحوا ولا تعادلات. المهم كما كتشوفوا، وصحاب لاميز الصغيره كنعتذر لكم حيت عطيتكم ليغانيس تربح ولكن صحاب لاميز الكبيره راه قلت لكم لعبوا دوبل شانس. ليغانيس كانت عندي انها ما تخسرش هذا الماتش. المهم كما شفتوا راه تعادلات 0-0. اما بالنسبه للورقه اللي حط لكم في القناه ديال التليجرام هي هادي الغديدي ديال 2-26 راه دخل. كما كتشوفوا 3 الماتشات راه دخلوا كاملين هما. كما كتشوفوا لعبنا دوبل شانس ديال جيفونتيز والربح ديال السيتي. كما كتشوفوا هادو هما هادي هي الورقه اللي لعبنا في القناه ديال التليجرام. اللي مازال ما دخل عندي القناه ديال التليجرام هي هادي، راه يلقاها في صندوق الوصف، دخلوا ليها راه كانوا فيها بعض الماتشات ديال اللايف، ولا اول كومونتير غتلقاوها في اول كومونتير وصندوق الوصف. دخلوا ليها راه كندوح فيها ماتشات اللايف. غدا ان شاء الله عاوتاني غندوح لكم ماتشات عاوتاني كيف ديما الاوديدي ديال جوج فما فوق. المهم كاين على الربح يوميا، راه كيما شفتو البارح راه دخلنا جوج تيكي. كيما كتشوفو راه ديما كنرابحين ديما، ان شاء الله ما كاين على الربح من هنا لقدام. كما كتشوفو راه الورقة دخلناها في القناة ديال التليجرام، والورقة ديال اليوتيوب حتى هي راه دخلناها بالصحة والراحة الاخوان. اما بالنسبة للماتشات ديال غدا ان شاء الله غندوزو دابا نعطيكم التوقعات ديال المباراة ديال غدا ان شاء الله. نقطع واحد شوية ونعاود نرجع لكم الاخوان. المهم كما كتشوفوا هادو هما الماتشات اللي غنلعبو غدا. كاينين 3 الماتشات اللي ستيت لكم. اما بالنسبه للماتشات الاخرين كما كتشوفوا راه كاينين ماتشات بزاف. كاينين في الدوري الايطالي، وكاينين ماتشات ديال اسبانيا، وكاين البرتغال حتى هو. المهم هاد الماتشات الاخرين غنلعبوهم في القناه ديال التليجرام غدا. اللي مازال ما دخل القناه ديال التليجرام يلقاها في صندوق الوصف ولا هو الكومونتير. والفيسبوك حتى هو دخلوا ليه، راه كندوح فيه حتى هو ماتشات ديال اللايف ولا شي اللي بغا يصيفط ليا ميساج شي حاجه خاصها شي حاجه يصيفط ليا ميساج. المهم هادشي اللي كاين. نبداو دابا بالماتشات ديال غدا اللي غنعطيكم التوقعات ديالهم. كما كتشوفوا اول ماتش ديال ليستر سيتي وهي وبرايتون في الدوري الانجليزي، والثاني ماتش هو ديال توتنهام هي ويستام، والثالث ماتش هو ديال برشلونه واتليتيكو بيلباو. المهم غنحلو هاد الماتشات ونعطيكم التوقعات ديالهم. المهم نبداو باول ماتش ديال ليستر سيتي. كما كتشوفوا غنشوفوا اخر ماتش ديالها في الدوري. اخر ماتش ديالها في الدوري تعادلاتو ب1-1 وربحات عاوتاني ب4-0. بالنسبه لبرايتون اخر ماتش ديالها ربحات الارسنال ب2-1، يعني فرقه اللي قويه بزاف، وتعادلات مع وولفرهامبتون. وبالنسبه للمواجهات بيناتهم دائما التفوق ديال ليستر سيتي. كما كتشوفوا راه ضرباتها في التيران ديالها ب2-0 في الالي. والترتيب كما كتشوفوا ليستر سيتي في المركز الثالث ب54 نقطة، وبرايتون في المركز 15 ب32 نقطة. كما كتشوفوا هذا هو التوقع ديال هذا الماتش الاخوان. كما كتشوفوا نعطيكم جوج توقعات. توقع صحاب لاميز كبيرة يلعبوا دوبل شانس، لاس سورايكس ولا لاس. الاختيار الثاني لاس فوز ديال ليستر سيتي، ولا ليستر سيتي تربح ولا تعادل، يعني ما تخسرش هذا الماتش. ندوزو دابا الماتش الثاني هو هذا توتنهام هي ويستهام. اخر ماتش ديال توتنهام تعادلاتو مع مانشستر يونايتد. وبالنسبه لويستهام اخر ماتش ديالها ربحات وولفرهامبتون ب2-0، خسرت عند وولفرهامبتون ب2-0. المواجهات بيناتهم كما كتشوفوا 3 الفوزات ديال ويستهام توتنهام مقابل فوز واحد ديال ويستهام. يعني هذا الماتش راه غيكون قاصح، يعني احسن اختيار
توتنهام في المركز الثامن ب42 نقطة، ويست هام في المركز 17 27 نقطة. يعني أحسن اختيار ديال هذا الماتش يعني لاس بي، يعني توتنهام تماركي 2 بيوت فما فوق. هذا هو الاختيار ديال هذا الماتش. غندوزو دابا آخر ماتش هو هذا برشلونة هي واتليتيكو بلباو. آخر ماتش ديال بارسا تعادلاتو ب0-0، وبلباو آخر ماتش ديالها ربحاتو مع ريال بيتيس ب1-0. والمواجهات بيناتهم التفوق ديال بلباو على برشلونة. يعني ترتيب برشلونة في المركز الثاني ب65 نقطة، وبلباو في المركز العاشر ب42 نقطة. يعني أحسن اختيار ديال هذا الماتش أنا كنتوقع البلوس يكونوا فيه الهدف، بلوس ديال 2.5، 3 فما فوق، بلوس ديال 2.5. يعني يكونوا 3 فما فوق، ولا بلوس 4. يمكن يكونوا 4 في هذا الماتش، والبيت ممكن يخرج كاع بيت هذا الماتش، الفريق يماركو ب2. المهم هادو هما التوقعات ديال غدا. اللي مازال ما ديال القناة ديال التليجرام راه يلقاها في صندوق الوصف، والفيسبوك تا هو راه تلقاو في صندوق الوصف، ولا هو الكومونتير دخلوا ليه. وهادشي اللي كاين. بون شانس.